مدام قهوة سكالابا وكولكم. هو هذا مش قهر يا ربي؟ نوكلك انت ونوكل فكرونك؟ مش بيك توكلي في السكالوب وانت تاكل في الكرم. يا خالتي افهمي افهمي، ريتي الفكرون هذا حيوان عاش بياكل كان سكالوب، ونا لحم ناكل كان الحشيش وكل شيء، فهمتي؟ اش قولك عايش ولد اختي، كان تعمل عقلك في مخك وتخمم كي خلق ربي الكل، مش تفركس على خدمه، خلينا نتوحشك شوية نهار كل وانا وجهي في وجهك. والله خممت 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 خممت. ايه؟ هزني النوم رقدت. يهزك العام ان شاء الله. علاش ما تعملش مشروع تزوز منه طرف فلوس؟ والله فكرة. اش قولك نعمل مشروع حكاية restaurant متجول قار، تقولي انت parking نتاع براوت، نحط فيه برويته تاع مروم، برويته تاع رسلوز، برويته تاع ست رماضه، وظلك الذبان، من بعد فيه حكاية، ومن بعد نحط ليه حكاية نتاع حلويات، برويته كبيرة فخمه، ونحط في الاخر برويته تاع تاي، وتسرب التاي للمواطنين، عجل المواطن اللي كلاه الكل لازم يهضمه في الاخر. اش قولك خالتي؟ مرة مشروع كنتش قاعد تخمم فيه هذا. عندي برشا تو. هاي خالتي كورجي وتدخلي معايا شركة. باش ندخل معاك؟ تدخلي انت بالمال هنا راس المدبر، وكاك ولي عندنا راس مال، فهمتي؟ ناخذ لك المال ونعطيك عجال البرويته، وكاك المشروع يمشي عال العال، ونسموه المركب دج دج ومولد الجرثومي للتغذية الصحية، شعارنا لبدن نحب العفن. وراس وليد اختي انت اكبر جرثومة عرفتها البشرية. لا خالتي اسمعيني، سايب عليك من هذا الكل، بالله سؤال عليك بتقوى الله، شنو هي الفرق بين هنا والفكرون هذا؟ لا الفرق واضح، الفكرون فكرون على روحه. ايه؟ وانت وليد اختي حيوان على روحك. والله أول مرة واحد يعرف قيمتي. نحبك. وانت؟ سارة سارة. لا والله ولد خالتي. سارة سارة سارة. نعم سي المولد. نجم ندخل من فضلك؟ أوه. نجم ندخل من فضلك؟ يا اخي قاعد. لا قولي ادخل. ادخل. اهلا سارة، وينك؟ لاباس؟ شنو احوالك؟ شنو امورك؟ جوك باهي؟ اسمعيني. اش تحب؟ برجولين نحبك دبري لي خدمة. عليه تشوف actionnaire انا في بيرو شغل. تي هما عبيد قطايعهم كاملة ولاباس عليهم في مخاخهم وقارين وما لقاوهاش الخدمة، تحب تلقاها انت؟ هاي يما قالت لي دبر خدمة مهما كان الثمن، وهي ثاني اللي باش تخلص لي الثمن. ما هي كي وليت فيها فلوس مرحبا بيك سي المولدي، تفضل. نجم ندخل؟ تفضل تكلم.